keep them with me as long as possible, even if it meant just keeping a part of them. We are all evil in some form or another, are we not? هذا البرنامج لا ينصح تتبعه من طرف الجمهور الناشئ. هاي معكم يسرا، وهذه هي 9 حلقة ديال الكرايم بالدارجة، بودكاست مغربي كنعاود لكم فيه على قصص جرائم واقعية طرات في العالم، من قصص مشهورة بزاف القصص قتلة متسلسلين سيريال كيلرز القصص ما معروفاش بزاف. الحلقة ديال اليوم كتخلع وكتقطع في القلب. نصيحة وحدة، ما تاكلوش نتوما كتصنتوا. إلا كنتو كتصنتوا هذا البودكاست لأول مرة فهو متوفر على يوتيوب، ساوند كلاود، سبوتيفاي وجوجل بودكاست. فين ما كنتو كتصنتوا ما تنساوش انكم تابوناو. غادي نبدا نبازي حلقات جديده على الاقتراحات ديالكم، فما تنساوش تخليهم ليا في لي كومونتير. بطبيعه الحال قبل ما نبدا الحلقه ضروري ندير لكم تحذير. المحتوى ديال الحلقه اليوم ما كيناسبش الجميع. غادي نهضر على قتل وتقطيع واكل لحوم بشريه، فالناس اللي ما يقدروش يتصنتوا لهذا النوع ديال المحتوى كنصحكم انكم توقفوا الحلقه هنا. القضيه ديال اليوم كتبدا نهار 13 يونيو 1981 في باريس، بالضبط في غابه بولونيا لي بواد بولوني. هاد الغابه الكبيره كتوصل المساحه ديالها ل 8.5 كيلومتر مربع، اي قرابه 850 هكتار. فيها اشجار كثيفه وواحد البحيره. وسط النهار كيجيو الناس باش يجلسوا ويتشمشوا ويستمتعوا وتيديروا الرياضه ديالهم. مع الاسف الشهره ديال غابه بولونيا ما كتكمنش في الطبيعه ديالها، بل في كونها انها كتحول الى بؤره دعاره في الليل. هذيك الليله ديال 13 يونيو بالضبط مع 8 د الليل، يعني مازال ما طاحش الظلام بزاف، واحد الكوبل غادي يبان لهم جوج شنطات حدا البحيره. فغيبان لهم واحد السيد وغيسولوه واش ديالو، غيقول لهم لا وغيمشي كيجري. الفضول غادي يجعلهم انهم يحلوا دوك الشنطات. اول ميكا غادي يحلوها غادي يبان لهم فيها رجل بشريه، فغيعيطوا للبوليس. وهنا كتبدا القصه ديالنا. البوليس غيوصلوا لاي مكان وغيبداو التحقيقات ديالهم. غادي يحلوا الشنطه الاولى وغادي يلقاو فيها الجزء العلوي ديال الجسم ديال المراه ناقص منه الثدي. اما في الشنطه الثانيه فغيلقاو الاعضاء المتبقيه، الرجلين واليدين والراس. الوجه ديال الضحيه ناقصين منه النيف والشنايف واللسان، بالاضافه لانه الجسم كامل مقطعين منه طروفه ديال اللحم. السبب ديال الوفاه هو رصاصه في الراس. التشريح كشف ايضا بانه الضحيه تم الاعتداء عليها جنسيا من بعد الوفاه ديالها. البوليس غادي يبداو الابحاث ديالهم، غادي يتبازاو على الناس اللي عطاهم داك الكوبل باش يديروا منشورات كيطالبوا فيها اي واحد كيعرف هاد السيد انه يتقدم للشرطه. الوصف اللي عطاو الكوبل كالتالي: قالوا بلي شافوا راجل من اصول اسيويه، رقيق وقصير ووجهه في شكل بحال عنده شي تشوه خلقي. هاد الوصف تيبين بانه اي واحد فايت شايف هاد السيد يقد يعقل عليه. وهاد الشيء اللي كاين 4 ايام مور ما تحطوا المنشورات، واحد سائق الطاكسي دخل على اتصال مع الشرطه، قال لهم بلي عاقل بانه هز واحد السيد شينوي تيقول ركب من حدا غو اغرانجي في 16 ارونديسمون في باريس. مور الطاكسي عقل بلي داك السيد كانوا عنده جوج شنطات، وهو غير بالطنز جاوه تقال فاش هزهم، فقال له واش مخبي فيهم شي اجسام. جاوبو هادو غير كتوبه. اللي زاد دخل الشك مول الطاكسي هو انه من يركب السيد طلب انه يوصلو لبواد بولوني، غابه بولونيا. مول الطاكسي كان كيسحب له بلي غيطلبوا يديه المحطه الطرقيه ولا المطار. Et c'est un chauffeur de taxi qui s'est manifesté auprès de la police judiciaire en déclarant qu'il se souvenait avoir chargé un asiatique rue Erlanger à Paris dans le 16e arrondissement et l'avoir emmené au Bois de Boulogne où ça l'avait un peu étonné. Lui, il aurait pensé qu'il allait l'emmener dans une gare avec les valises, mais non. بالاضافه لهاد المعلومات فالبوليس غادي تلقى واحد الاتصال من واحد السيده اللي غتقول لهم بلي الجار ديالها كيطابق لهاد المواصفات، وبلي مؤخرا سمعت عنده شي صداع في الدار بحال الزديح ولا الجران. العنوان ديال هاد السيده هو 10 زنقه اغلونجي، نفس البلاصه اللي قال لهم عليها مول الطاكسي. البوليس مشاو للعنوان اللي قالوا لهم عليه الناس، سولوا الكونسيرج اللي قال لهم بالفعل بلي العماره ساكن فيها واحد السيد ياباني سميتو ساغاوا، ايسي ساغاوا. الكونسيرج قال لهم بلي ساغاوا داخل سوق راسو ومؤدب بزاف ما فيهش صداع. الكونسيرج غادي يقول لهم بلي ساغاوا ما كاينش في الدار حاليا، بلي خرج. البوليس بالعكس عليهم غادي يجلسوا يتسناوه. ملي غيبان لهم نازل من واحد الطاكسي جاي للدار غادي يمشيو حتى يجريو يحاصروه، ما غادي يريزيستي ما والو، وتلمون قليول كي تنقولوا حنا بالدارجه كو غادي يجيوه لي منوط كبار.
Au moment où je l'ai ceinturé par derrière, comme je suis plutôt grand et que lui est quand même très petit, j'ai été obligé, pour le ceinturer, de m'abaisser progressivement de plus en plus pour arriver à lui entourer les épaules, quoi. ساغاوا غادي يسول البوليس كيفاش لقاوه. غيقولوا ليه مول الطاكسي. ما غاديش يستغرب، بالعكس، وغادي يقول لهم جيتو تشدوني حيت قتلت غوني ياك. إيسي ساغاوا هو مواطن ياباني كانت عنده 32 سنة في الوقت هاد الأحداث. كان عايش في باريس لأنه كان تيقرا في الجامعة ديال السوربون العريقة، فين كان تيحضر الدكتوراه ديالو، وكان تيوجد أطروحة على الأدب المقارن، لا ليتيراتور كومباري. البوليس أول حاجة دارو مرما شدوه طلعوه الشقة ديالو يحلها ليهم باش يفتشوها. ملي دخلوا الشقة ديالو أول حاجة لاحظوا البوليس هي الريحة. إيسي ساغاوا كان عايش في استوديو صغير، داك النوع ديال لي استوديو اللي جاري بهم العمل في العاصمة الفرنسية. بيت صغيرة فيها ناموسية وبيرو، تلاجة صغيرة وبوطة ديال الطياب وحمام صغيور وبينواغ. ملي دخلوا للشقة كي قلت لكم أول حاجة شمو هي الريحة. لهلا يوريكم شنو هي أول حاجة شافوا. البوليس غادي يبان لهم الطبسيل ومقلة محطوطين فوق اللافابو، فيهم طرف ديال تادي مقلي. سمعتوني مزيان، تادي مقلي في الطبسيل اللي محطوط في اللافابو. بالاضافه لدوك الطروفه ديال التادي كاينه الجلبانه والموطارد. والمفاجاه الكبرى كانت ملي حلوا الثلاجه، غادي يلقاو بزاف ديال الطباس البيضين ديال الميكا، فيهم 6 كيلو ديال اللحم، بالاضافه للبقايا ديال الانف والشنايف ديال الضحيه. البوليس ما بقاش عندهم شك، هذا هو المجرم ديالهم. بالإضافة لهادشي فغادي يلقاو أوراق هوية ديال واحد السيدة سميتها غوني أغتفيلد، عندها 24 سنة، هولندية وكتقرا في السوربون. غادي تبين من بعد بأنه هي الضحية. زيد على هادشي كامل البوليس غادي يلقاو مسجل صوتي، بندقية، كرابين ومصورة. أنا تنهضروا على 1981 فدوك المصورات القدام اللي كان خاص يتخرج منها الفيلم يديفلوبا عاد يعرفوا شنو كاين فيه، ولا لا يوريكم شنو كاين فيه. بالإضافة لهادشي كامل البوليس غادي يلقاو محطوط فوق واحد الطبلة المجلة الشهيرة ديال شارلي إبدو، واحد العدد قديم من 1979. في الغلاف ديالها رسم كاريكاتوري لطباخ تيقطع أجزاء من مؤخرة ديال واحد السيدة، والعنوان وغادي تسمحوا لي على استعمال هاد الألفاظ لو كوروتي aux herbes de Provence. حشمت نترجم هاد الدارجة. غادي تعطي لحم المؤخرة مشوي ومعطر بالأعشاب المنسمة اللي هما لي زيرب دو بروفونس. ملي غادي يقوموا البوليس بتحليل الشريط المسجل في المسجل الصوتي اللي لقاو في البيت ديال إيساي، غادي يسمعوا بالضبط الوقيته اللي كيتم فيها إطلاق الرصاص على الضحية. أما المصورة فمن بعد ما تم تحليل الفيلم ديالها وإخراج التصاور غادي يلقاو ما يقارب 40 صورة ديال إيساي ساغاوا هو تيقطع الطروفة ديال اللحم من جسد الضحية وتيقرد الجسم ديالها أطراف. Issei Sagawa avait photographié différentes phases de ce qu'il a fait après la mort de cette jeune fille, et notamment évidemment des images assez terribles. البوليس غادي يهزو ساغاوا للكوميسارية باش يبداو معاه التحقيق. إيساي ساغاوا مثقف وقاري وولد عائلة غنية، تيهضر بالفرنسية بسلاسة ومؤدب. ما غاديش يتعذبوا معاه البوليس حيت غادي يسرد ليهم القصة كاملة. خاصكم تعرفوا بلي إيساي ساغاوا رغم العمر ديالو، وهذه معلومة كنأكد عليها، كان قليول بزاف، فيه متر و52 في الطول وتيوزن 35 كيلو. 35 كيلو. ساغاوا غادي يبدا يعاود الجريمة ديالو للبوليس بهدوء بحال تيعاود شي قصة لأصدقاء ديالو. Il n'hésitait pas vraiment à raconter des détails horribles sans regret et sans remords. غوني أغتفيلد اللي هي الضحية كانت تقرا الأدب المقارن معاه في لاسوربون، بنت طويلة وزوينة. واحد النهار عرضاتو يتعشى معاها هو وواحد طلبة آخرين معاهم في القسم. هذيك هي أول مرة شي واحد من الزملاء ديال ساغاوا في القسم غادي يديوها فيه، حيت حد ما كان تيهضر معاه. لسوء حظ غوني إيساي من صغرو كانوا كيعجبوه النساء الغربيات، كانت مأثرة عليه الثقافة ديال الجمال الغربي، بنات طوال وزارات كان تيشوفهم في التلفازة. فملي هضرات معاه غوني حس بشي حاجة في شكل. أول حاجة فكر فيها هو أنه ياكل اللحم ديالها. سمعتوني مزيان، الرغبة ديالو فيها كانت كتمثل في أنه بغى ياكل اللحم ديالها. I don't want to kill, but I couldn't find any way to eat the girl's meat fresh, so I thought
I have to kill. فمن مور ديك العراضة الليشة بدا تيقلب ساغاوا على طريقة باش انه ينفرد بغوني، عرضها تعشى معاه بوحدهم وما بغاتش، فكان خاصو يلقى شي عذر باش يستدرجها وينفرد بها. Ce que je veux dire est très important et il vaut mieux que je parle en japonais. À cause de mon désir cannibale, ma personnalité a été sérieusement, comment dire, elle a été dévorée par mon obsession. ناض طلبغوني انها تجي عنده للدار باش تعاونو في واحد التمرين، قال ليها بلي كان خاصو يسجلها وهي كتقرا واحد القصيده شعريه ديال جوانيس روبرت بيتشر، شاعر وسياسي الماني، حيت هي كانت كتهضر بالالمانيه بطلاقه. وافقات غوني على انها تعاونو. ملي كانت عنده في الدار حاول انه يتحرش بها ولكن ما بغاتش. شعل المسجل الصوتي، قال ليها تجلس في البيرو وتبدا تقرا القصيده اللي كانت كتهضر على الموت. على ما هي كتقرا جبت الكرابينه اللي كانت مخبيه عنده وتيرا فيها. Je me suis dit que je ne pourrais pas lui tirer dessus si elle me faisait face. Il fallait forcément que je la tue par derrière. Et pour ça, il fallait qu'elle me tourne le dos. Or, pour lire, elle devait s'asseoir au bureau, ce qui la mettait dans la bonne position. في التسجيل اللي لقاو في المسجل الصوتي تنسمعو غني تقرا القصيدة قبل ما نسمعو صوت ديال التير والصوت ديال الجسم ديالها تيطيح من الكرسي الارض. في واحد الوثائقي دارتو فايس الصحيفة الكندية في قناة يوتيوب ديالها في 2011. هاد الفيديو روبورتاج معاه مروع جدا وفيه صور الجثة ديال غني، حاجة اللي عصبتني بزاف لانهم محترموش حرمة الميت. في هاد الروبورتاج إيسي ساغاوا تعود بالتفصيل الممل للجريمة ديالو، تيقول بلي مور ما تيرا فيها وقتلها اول حاجه بغى يدير هو انه ياكل جزء من المؤخره ديالها. J'avais décidé à l'avance que je goûterais un morceau de ses fesses en premier. تيقول بلي ما كانش قاري التشريح وفاش حاول يقطع الطرف ديال اللحم خرج ليه واحد السائل صفر ولزيج اللي هو الشحمه. كان تيسحب ليه غادي يلقى الهبره نيشان فتصدم. J'ai entaillé sa peau, mais j'étais très bête et je ne connaissais pas l'anatomie. Je pensais voir apparaître tout de suite la chair rouge, mais pas du tout. Il y avait une couche de graisse jaune comme du maïs qui n'en finissait pas. J'avais beau découper, rien ne venait. الموس اللي كان عنده ما كانش ماضي بزاف. شنو دار؟ Mon couteau n'était pas assez long, alors j'y ai été à la main pour arracher un peu de chair et la porter à ma bouche. اغتص بالجثة ديالها الهامدة. Après ça, j'ai fait l'amour à son corps et j'ai essayé de l'embrasser. Pour la première fois, j'ai pu dire à haute voix « je t'aime » en français et j'ai été secoué par un immense frisson. وخرج مشى يشري جنوية لمدة يومين وهو تيقرض في الجثة ديالها اللي حطها في البينوار وتيصور راسو وهو تيقطع الجسم ديالها. إيسي ساغاوا غادي يعترف بداكشي اللي دار وغادي يبدا يعلق ليهم على كل تصويره شنو كان كيدير فيها وباش كان كيحس بحال تيعاود شي قصه عاديه. غادي يقول البوليس عندكم الحد انه ما عنديش كونجيلاتور كبير، كون كان عندي عمركم ما كنتو تشدوني. هاد الجريمه طرات في يونيو وفي ديك الوقيته بدا كيسخن الحال في باريس. ساغاوا مور ما قتل غوني لقى راسو عنده بزاف ديال اللحم وما عندوش فين يخبيه. الثلاجه اللي عنده هي ثلاجه صغيره من داك النوع اللي كيكون في لي غارسونيير، وهو كان باغي كونجيلاتور كبير. كون كان عنده كونجيلاتور كبير كون احتفظ بالجسم ديال غوني وكلاه كل نهار حتى يساليه. المحاكمه ديال إيسي ساغاوا غادي تدوم مده عام، ورغم المعارضه ديال الوالد ديالو اللي خلص احسن المحامين باش يدافعوا عليه على ولده، فغادي يتم الاخضاع ديالو اثناء التحقيق لبزاف ديال التحليلات النفسيه. ساغاوا غادي يتابعوه 3 ديال الاطباء النفسيين وغادي يتم جلب الملف الطبي ديالو من اليابان باش يدرسوه. هاد الاطباء غادي يستنتجوا بانه ساغاوا عنده خلل عقلي وبان الحاله النفسيه ديالو ما كتسمحش انه يتم المحاكمه ديالو. خلاصه الاستنتاج هو انه ساغاوا حمق. فبالتالي شنو غيديروا؟ القاضي غادي تاخذ قرار نهائي اللي هو اخضاع إيسي ساغاوا لعلاج نفسي. فتم ادخال ساغاوا لسبيطار نفسي بالضبط في واحد الوحده خاصه بالامراض العقليه الخطيره، لونيتي بور مالاد ديفيسيل في فيل جويف.
مع عائلة غوني ما غيعجبهمش الحال. السيد اللي قتل بنتهم عمره ما غيتحاكم. القصة ما كتساليش هنا مع الأسف. الفرنسيين ما غيعجبهمش الحال، علاش غادي يبقاو يخلصوا الضرائب على واحد ياباني كيتعالج عندهم. J'ai été voir le préfet qui est chargé effectivement de l'hygiène mentale au ministère de l'Intérieur et je lui ai dit est-ce que vous trouvez tout à fait normal que le citoyen français paye depuis un an l'hospitalisation de monsieur Issei Sagawa. Je trouve ça tout à fait anormal. فرنسا غادي تصيفط ساغاوا لبلادو باش يكمل العلاج النفسي ديالو، وسنة 1984 غادي يدخل ساغاوا لسبيطار الأمراض النفسية ماتسوزاوا في طوكيو، وتما غادي تكون المفاجأة. الأطباء النفسيين اللي غادي يتابعوا لساغاوا في اليابان غادي يخرجوا باستنتاج أنه في كامل قواه العقلية، وبلي المشكل ديالو هو مشكل انحراف جنسي، فبالتالي غادي يخرجوه. وفي سنة 1985 أي 4 سنين من مور الجريمة غادي يكون ساغاوا حر الطليق بحال ما دار والو. Moi, je comprends que des experts psychiatres, n'ayant pas trop d'idées sur la culture japonaise, le jugeant avec leur vision très occidentale quand même de la folie, aient pu décider, rien qu'à l'audition de Sagawa, qu'il était fou. Immédiatement, il y a eu une erreur d'interprétation parce qu'aucun des psychiatres ne s'est intéressé à la psychologie japonaise. Ils l'ont vraiment jugé d'un point de vue de psychiatres français ou de psychiatres occidentaux. على ما فهمت اليابان ما كانش عندهم الحق انهم يحاكموا ساغاوا على جريمه قام بها فرنسا، خصوصا وان فرنسا غلقات الملف. عرفت كاين بزاف ديال التساؤلات هنا، قد يكون حتى الوالد ديالو عنده دخل في هادشي. ساغاوا فاش تيعاود الخروج ديالو من السبيطار ديال الامراض النفسيه من اليابان تيقول بلي لقى راسو قرب ل 40 سنه ما عنده لا خدمه لا فلوس، تالف وما عرف ما يدير. الصحافة اليابانية كانت باغا تعرف اكثر على هاد القصة، فحيت هو قاري الاداب تقربوا منه بزاف ديال الصحف والمجلات باش انه يعاود القصة ديالو. ساغاوا غادي يكتب مقالات وقصص وغيوصل لدرجة انه يرسم دي مونغا على كيفاش قتل غوني وكلاها. الجريمة ديالو غتولي هي مصدر العيش ديالو. Now he's like a mini celebrity in that he was the guy who ate someone in Paris. Because what happens is, as time passes on, the vulgarity of the crime and the shock of the crime starts to wear off, and no one can kind of like visualize it anymore. They forgot the victim's name. تخيلوا معايا الحالة ديال العائلة ديال غوني. ساغاوا ولا ظاهرة عالمية، مشهور، فينومين، بينما الصور ديال بنتهم كتنشر على اليمين واليسار في الكتوبة وفي المجلات. ساغاوا وصلت به الوقاحة لأنه واحد من الكتب اللي خرج فيهم الصور الحقيقية للجثة ديال غوني. Because of that sexualization of white women, the crime was seen differently than had it been a Japanese woman, and Sagawa became in a sense kind of an anti-hero. مع الوقت بزاف ديال المطاعم اليابانية بداو تيعيطوا لساغاوا باش يجي يذوق الماكلة ديالهم، ولا يعتبر ناقد غذائي، تيكتب مقالات تيعطي فيهم الرأي ديالو على مطاعم. خلاصة القول في الوقيته اللي عائلة أرتفيلد فقدت بنتهم، ساغاوا عايش حياة الرفاهية والشهرة وتيهضر على أكل اللحوم البشرية، حيت ما خصكمش تنساو بأنه ساغاوا كانيبال وتيعشق أكل اللحوم البشرية. واش هذه هي أول مرة اللي دار فيها هاد الجريمة؟ وشنو اللي طرا في حياته وجالو يوصل لهاد الشيء؟ أنا جايكم الهضرة. كيف ما تنقول ديما باش أننا نفهمو القصة ديال شي واحد خصنا نرجعو للطفولة ديالو، نفهمو ماشي نتفهمو بطبيعة الحال. إيسي ساغاوا تزاد سنة 1946 في كوبي في المحافظة ديال هيوغو في اليابان. فاش تولد تزاد صغير بزاف، فيه 1.5 كيلو، بالإضافة لأنه لمدة 20 دقيقة ما قدش يتنفس، حتى كانوا الأطباء غادي يعلنوا على الوفاة ديالو. 20 دقيقة مور الولادة ديالو عاد خدا أول نفس ديالو في الحياة. يشاع بأنه عنده خلل دماغي ناتج على هاد 20 دقيقة اللي ما داش فيها الأكسجين للدماغ ملي كان صغير. مني دار عامين أصيب بواحد المرض خطير اللي هو الالتهاب الدماغي الياباني، واحد الفيروس تيدوز من الحيوانات للبنادم. هاد الفيروس زاد أثر على الحالة الجسدية ديالو. ساغاوا تيقول بلي ملي كان صغير كانت الوالدة ديالو تجعلو ياكل بزاف باش تعاون على النمو ديالو، خاصة وأن الجسد ديالو صغير بزاف.
تيقول أيضا بلي هاد الماكلة بزاف تخلطات في المراهقة مع الرغبة الجنسية مما جعلو يتشهى ياكل البنادم. He had this cannibal fantasy from his childhood. A child suckles onto mother's breast. A child survives eating breasts. So it is not that strange that a child would want to eat something that he loves. إيسي ساغاوا كانت عنده طفولة عادية وكانت أي حاجة حلال عليها فمو كيلقاها. الوالدة ديالو كانت صعيبة بزاف وكانت متعلقة به، وكان عنده واحد الهوس بالثقافة الغربية وبالضبط بالنساء الغربيات. عارضة أزياء طوال وشعرهم زعر، كان ديما تيعجبوه رجلين طوال. As far as the way Japanese perceive Western women, there's always been a fascination and a sort of untouchable distance because of the scarcity. حيت هو صغير كانت عنده ديك العقدة ديال المرأة الطويلة، كان بالنسبة ليه خصو ياكل لحمها باش يقدر يتحكم فيها بحال شي طريقة باش أنه يطغى عليها. سنة 1972 ملي كانت عنده 26 سنة وكان ديك الساعة تيقرا في لافاك في اليابان، كانت سكنات حداهم واحد شابة ألمانية طويلة وزعرة وكانت تعجبو بزاف. ديك الساعة ساغاوا حاجة وحدة اللي كتدور له في الراس، يقتلها يغتصبها وياكل اللحم ديالها. The beautiful, erotic, sexual girl. I decided to eat her up. بقى أيام وهو تيفكر وتيخطط، وواحد النهار قرر أنه يقزح من البيت ديالها في الليل. خلاها تنعسات ودخل من الشرجم، هاز معاه موس ومضلة ودير ماسك ديال فرانكنشتاين في وجهه. دخل لبيتها ولقاها ناعسة فوق الناموسية. في ديك الوقيته اللي كيتقرب منها باش يهجم عليها حسات بشي حاجة وناضت، وحيت هي كبر منه قدات انها تغلب عليه وتشدو وعيطات للبوليس. دعاتو ولكن تنازلت على الدعوة مقابل مبلغ مالي كبير عطاه الوالد ديالو. في ديك الوقيته تم اخضاع ساغاوا لتحليل نفسي، والطبيب النفسي اللي شافو قال لهم بلي هو خطير على المجتمع وخصو يدخل للسبيطار يتعالج. مع ذلك الوالدين ديالو ما داوهاش في هاد الهضره وفي التحذيرات وصيفطوه يقرا في فرنسا. في الاعترافات ديال ساغاوا للبوليس ديال فرنسا قال لهم بلي كان كيمشي تقريبا كل ليله لغابه بولونيا وكان تيجيب معاه بنات الليل، وبلي ديما كان تيقول اليوم غادي نقتل هادي وناكلها، تيحددو على الكرابينه وفي الاخر تيغير رايه. كان تيتسنى الضحيه المثاليه كيف ما هو كان متخيلها، ومع الاسف هاد الضحيه صدقات هي غوني. في الوثائقي اللي دارت معاه فايس سنة 2011 ساغاوا تيعترف بالغلط ديالو بأن الساحة الثقافية اليابانية بروفيتات منه باش تنشئ محتوى تبيعه، بلي ما كانش عنده دخل قار وكان محتاج الفلوس. سنة 2013 أصيب ساغاوا بمرض احتشاء الدماغ، يعني بحال تخنقو ولا تسدو ليه شي عروق تيوصلوا ليه الأكسجين للدماغ ديالو، مما زاد أثر على الحالة النفسية ديالو. ساغاوا اليوم هو طريح الفراش تيهتم به الأخ ديالو. في 2018 خرج عليه فيلم مستقل سميتو كانيبا. للناس اللي ما عارفينش، السينما المستقله ما كتحكمش فيها شركات التوزيع والانتاج اللي شاده عالم الصناعه السينماتوغرافيه، والاكثريه ديال هاد الافلام ما عندهمش ثقافه استهلاكيه ولا غرض استهلاكي محض، مما كيجعل بزاف ديال هاد الافلام المستقله تناقش مواضيع صعيبه وطابوهات اجتماعيه. في الفيلم ديال كانيبا اللي بزاف الناس ما قدوش انهم يكملوه وخرجوا من القاعات السينمائيه، كنشوفوا واحد ساغاوا في فراش الموت مع الاخ ديالو والعشيقه ديالو، تيهضر على اخر التمنيات ديالو والاحلام ديالو الغريبه. واحد الفيلم اللي الا جيتو تبعوني ما فيه ما يتشاف زعما، وكيبقى هذا الراي ديالي الشخصي. وهنا كتسالي القصه ديال ايسي ساغاوا اللي باقي عايش ليومنا هذا. قبل ما نسالي الحلقه وكيف ما العاده كاع المصادر اللي استعملت غادي تلقاوهم في الديسكريبشن لتحت في يوتيوب. الى وصلتوا حتى لهنا شكرا بزاف على المتابعه ديالكم، نتمنى ان الحلقه تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش تابوناو وديروا لايك وتخليوا لي في التعاليق الاراء ديالكم والاقتراحات. شكرا بزاف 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 على المتابعه ديالكم، نتلاقاو في الحلقه الجايه. باي. Avoir tué et mangé quelqu'un, c'était pas un mal absolu. C'était mal parce que ça ne se fait pas, et puis parce qu'il était gêné par rapport au Japon, par rapport à sa famille, par rapport à des tas de choses. Mais fondamentalement lui-même, il est certain, et je pense qu'il est pas du tout mécontent d'avoir accompli son fantasme jusqu'au bout. Le Japon, c'est pas du tout une culture de la faute et de la culpabilité, c'est une culture de la honte.
Moi, je trouve que son crime est un crime très littéraire, théâtral pratiquement. On sent qu'il a pratiquement monté une pièce de théâtre avec ça, in vivo. En fait, il a construit le décor et il l'a regardé du début à la fin de façon extrêmement esthétique. Il est dans la littérature jusqu'au cou. D'ailleurs, il a fait des études de littérature. Elle aussi faisait des études de littérature. Même quand il l'a tué, il lui a fait lire des textes sur la mort. Donc même ça, il l'a mise en scène. C'est une énorme mise en scène littéraire du début à la fin.